حب، هاي المادة كلها تاخذها للمونتاج، okay؟ بيدك توصلها. ها هي علاء، واني قافل، بشرفك اريد حلقة على داعش، احنا لازم نشتغل على داعش. بابا، هذا الموضوع اكبر من عندك. علاء، وش بيك؟ دا جربك اني والله. يا الله، شنو سويت عليهم بحث بالجوجل؟ لا، خرافي، ماكو، لا تصدق هسه كل شيء عنهم ما اعرفه. اختبرك زين. يلا اختبرني. ليش سموهم داعش؟ يلا. هاي شو راد؟ هاي سهله. علاء، وش بيك؟ دا جربك اني. ليش سموهم داعش؟ يلا، ليش سموهم؟ انا اقول لك، الداء. هذا الحرف لو المرض؟ لا، الحرف. زين. داء يعني دا نشوفكم يا عالم احنا ايش قد قذرين، هم داعش ايش قد قذرين. زين. زين، الاء. طبعا بعد اذا هي الدال صارت داء، فالهمزه جوا رجليك. الاء شنو علاوي؟ يعني اخ الله، ايش راح نسوي بالعالم؟ راح ندمره. زين. العاء. هذا الحرف اخترعه مطيرشي، مو يمكن العاء؟ يعني ايش راح نسوي بهذا العالم ايها العالم. زين. الشاء. بردت صد. لا، الاش مال داعش. okay. ما قصدته. زين. يعني شوفوا يا عالم احنا ايش راح نسوي بيكم. زين، okay. عندهم مقولة تعرفها؟ داعش باقية وتتمدد. ليش سموها هيك المقولة؟ ليش؟ عبالي في السؤال، ايش بيك علاوي؟ دا جربك اني. اقول لك لحظة، دا جربك اني، المفروض انا اقولها مو انت، ترى المعلومة يعني. كمل. باقية وتتمدد. زين. هم اجوا للعراق، فاتوا بالصيف. اي. زين، فبالصيف اكو نظرية تمدد الكون مال اينشتاين. يعني وقت انش هذا اسمه؟ هاي، فهم على هذا الاساس راح يتمددون. زين. عود بس هيهات. زين، فككت بنية داعش؟ انت عرفت الجنسيات اللي بيها؟ ها، انا اقول لك جنسيات اخرى. مستحيل. والله. شنو هالتحليل الخطر يا معود؟ يعني مثلا منو؟ مثلا عندك من دولة الصين، هواي عندهم. برأيك ليش الصيني يتجه داعش؟ سألتني. زين. علاوي، داعش عندهم تجراء كلش يفتهمون بهذا الموضوع. اي. فشي يسوون ذولا التجراء؟ يجيبون حاوية من الصين فد 100,000 صيني. زين. يطلعون 20 واحد بيهم يشتغل، يطلع فلوسه. ها. طبعا. زين، بعد الجنسيات اللي شنو؟ ها، داعش يفضلون الاذربيجاني، يموتون على واحد اذربيجاني، هذا مستقتل يجي. من يا دولة يجي هذا؟ من اذربيجان. يعني هو نسبة للبيتنجان اسم الدولة هاي؟ اي، هذا علاوي ميل ريوقه بيتنجان، غداء اسود، عشاء تبسي، يقول لك انا شنو الحياة؟ اروح انت روحي وأخلص. افجر روحي وينتهي الموضوع. بعد شنو الجنسية اللي؟ انا اقول لك عندهم شيشان، افغان، بس يموتون على الكازاخستاوي. شنو؟ يموتون على الكازاخستاوي، علي يعني ما يفرطون به. هذا من البصرة هذا شنو؟ احنا نرجع للقناة، انا حكيك هذا عجبني. اطلب منك طلب واحد، بس نطب للقناة تكنسل الموضوع، واذا فتحت حلقك بعد ما تبقى وياي، زين؟ شوف، هو هذا الفكر الداعشي. اي، هو هذا إنه الفكر الداعشي. انت ما تتقبل فكرات الاخر. ما تقبل شنو؟ فكرات الاخر.